سالو مي شيغ زيليف، كنتمنى تكونوا بخير. هذا نموذج اخر ديال الامتحان. خدمت معكم بزاف ديال النماذج. دونك هذا النموذج الرابع ديال هذا الامتحان الاخر في الدوره الاولى، ولكن هذا النموذج الرابع. يعني خدمت معكم النموذج الاول الثاني الثالث، وهذا ان شاء الله الرابع، ودرت معكم مراجعه شامله. اللي يحتاج اي حاجه يخلي لي كومونتير يقول لي شنو بغى، ونصيفط ليه. اللي شافني تعطلت عليه حيت كيطلعوا ليا بزاف لي كومونتير، غير يولي يعاود يكتبها باش يطلع لي الكومونتير ديالو هو الاول باش نصيفط لكم. دونك حنايا خدمت معكم داك المراجعه ديال الدروس، وكل مره كنخدم معكم نموذج ديال الامتحان. الا لقيتو مثلا لو تيكست كيتعاود، مثلا خدمت معكم بلونش نيج وعاودتو، مثلا كدرت له ديبي ديالها دابا كنكمل. راه الاستاذ الاساسي هو اللونغ نبدلها، القواعد مبدلين كل مره كندير قواعد في مشكل. Donc, on va lire le texte. Elle était une fois une jeune fille qui se nommait Blanche-Neige. Blanche-Neige. Elle était belle et bienveillante. Ses cheveux étaient courts et noirs. Ses yeux noirs. Donc, on a la description. C'est le début. Quand on a la formule qui introduit le conte, il était une fois. Quand il y a macan, ben, choufons. Ses yeux noirs et grands était rempli d'amour et d'innocence. دونك يعني هي كيبينوا انها عينيها عامرين باش بالحب والبراءه. il avait le nez petit et retroussé، يعني عندها واحد الني صغير. sa bouche petite en forme de cœur، يعني فمها صغير على شكل قلب. était d'un rouge vif، يعني اللون ديال لا بوش احمر. c'était une personne magnifique، يعني هي واحد لا بيرسون زوين رائع. Elle était généreuse كريمة et serviable خدومة et tout le monde l'adorait، كل شيء كيبغيها. l'adorer يعني كيبغيها. هنا يلا عندنا لو ديبي كيعرفونا حنا لو كونت. عندنا فيها ثلاثه ديال لي زيتاب، عندنا لو ديبي وعندنا لاكسيون وعندنا لا فين. لو ديبي يلا كيعرفونا بالبيرسوناج، كيعطيونا لا ديسكريبسيون ديال البيرسوناج، دي زانفورماسيون سور لو بيرسوناج. من بعد كندوزو الاليمون بيرتورباتور، المشكل. ها هو المشكل دابا. ان جور كنبداو المشكل بهاد ان جور لانديكاتور دو طون، يعني كي انونس لو ديبار، يعني لي دوبار ديال لي زاكسيون. عطرا واحد الحاجه ان جور، واحد النهار صابيل مير، يعني مرت باها كي تي لاد خايبه ميشونت قبيحه. ديسيدا دو لا توي، قررت انها تقتلها. كار حيت elle était terriblement jalouse de sa beauté، حيت كتغير من الجمال ديالها. et de sa popularité، والشعبيه ديالها وكلشي كيبغيها. ندوزو دابا لي كيستيون ديال لا كومبريونسيون. سولين لا بون ريبونس، تسطر على جواب صحيح. دي الاسئله هما اللي كيتحطوا ديما في الامتحان. سولين لا بون ريبونس، تسطر على الجواب الصحيح. دونك سو تيكست اي، هاد لو تيكست هذا واش اون نوفيل، هادشي اللي قريناه واش اون نوفيل، ان كونت، ولا اون هيستوار درول، يعني قصه مضحكه. وحنايا عارفين هادشي اللي كنقراو في الدوره الاولى هو لو كونت. يعني هاد السؤال هذا ما يمكنش تضيعوا فيه النقطه بدون تفكير. هادشي اللي عندكم بادئ بإلى تيسون فوا كان يا ما كان، اذا راه كونت. بروبوز ان تيتر ا سو تيكست، قالك اقترح عنوان لهاد التكست هذا. بما ان ما فيهش عنوان اقترحوا عنوان. اذا حنا مثلا نعطيو كعنوان سميت البيرسوناج برينسيبال هي بلونش نيج. dégage les personnages en présence، قالك استخرج dégage هي استخرج les personnages en présence، كاع لي بيرسوناج اللي عندنا en présence يعني حاضرين. شكون هما لي بيرسوناج اللي عندنا بلونش نيج وعندنا سابيل مير. هادو هما البيرسوناج اللي هضروا لنا عليهم، يعني مرت باها. دونك ندوزو للكيستيون 4. complète convenablement le tableau suivant selon le texte. غنكملوا هاد لو طابلو، يعني نعمروا هاد لو طابلو من خلال التكست، من خلال المعلومات اللي حنايا فهمناها من التكست. وديما هاد الطابلو كيتعطى بحالو على شكل طابلو ولا على شكل جمل. هنا شنو قالك؟ غنخرجوا لا فورمول دو ديبي دو كونت. شنو هي لا فورمول؟ العباره اللي كنبداو بها لو كونت باينه، هي il était une fois، كان يا ما كان. هذه هي العباره اللي كنبدا بها لو كونت، يعني لو ديبي ديال لو كونت. نخرجوا ثاني حاجه شنو عندنا؟ لو فيرب ا لامبارفي. نخرجوا لو فيرب ا لامبارفي، يعني شي فيرب مصرف فاش في لامبارفي. هي لو ديبي كلها كتكون افعال مصرفين في لامبارفي حيت يلاه البدايه. دونك اي واحد نهزو نحطو. ليفينمون اناتوندي، نستخرج ليفينمون اناتوندي هو
الحدث غير متوقع، واحد الحدث غير منتظر كيوقع من وراء لو ديبي كيغير لنا الاحداث. يعني شنو هو هذا الحدث؟ اذا نرجعوا للتكست ديالنا نخرجوا المعلومات. هاد اول وحده اللي سطرت عليها الى تي اون فوا، هذه لا فورمول، هذه البدايه، هذه لا فورمول ديال لو ديبي. ايتي هذا فيرب في لامبارفي، قال لي نعطونا فيرب في لامبارفي. بقى لنا المشكل هو هذا لو بروبليم. ان جور sa belle-mère qui était laide et méchante décida de la tuer. قررت تقتلها car il était terriblement jalouse de sa beauté et de sa popularité. حيت هي كتغير من الجمال ديالها وهذه من ان كلشي كيعرفها وهذه. اذا هما هادو الى تي اون فوا البروبليم هو ديسيدا دو لا توي، قررت تقتلها. هنا قال لك جبد لانديكاتور دو طون، مؤشر الزمن كي انونس لو ديبار. لو ديبار ديالاش ماشي لو ديبي، لو ديبار يعني انطلاقا لاش الاكسيون الاحداث. اون اكسيون اكومبلي بار لا بيل مير. شنو هي شي اكسيون دارتها لا بيل مير؟ يعني شنو لاكسيون هنا؟ ما اكومبلي راه ما دارتهاش هي، الله قرات ولكن حنا نجاوبوا عليها. دونك ان جور هو ليفينمون، هو لانديكاتور دو طون، يعني هذا هو مؤشر الزمان. وشنو لاكسيون اللي قررت دير؟ هي ديسيدا دو لا توي، قررت انها تقتلها. يعني هي غير قررت انها تقتلها ماشي قتلتها. دونك انا كتبت لكم هنايا توي وصافي. ريبون بار فري او فون سولون لو تكست. نجاوبو فري او فون على حسب لو تكست، على حسب المعلومات اللي عندنا في التكست، واش هذا الشيء فري كاين في لو تكست ولا فو هذا الهضره ما قريناش لو تكست. اذا نشوفوا بلونش نيج est une fille laide خايبه et méchante قبيحه. دونك واش بلونش نيج خايبه؟ نو، كانوا كيوصفوها وصف زوين. يعني مرت باها هي اللي خايبه، يعني صابيل مير. اذا عندنا السؤال الاول فو. صابيل مير يعني مرت باها est très gentille ظريفه avec elle، ما ظريفاش avec elle، باغا تقتلها وكتغير منها. اذا الجواب فو. La dernière, la belle-mère décida de tuer Blanche-Neige. واش لا بيل-مير قررت تقتل بلونش-نيج؟ الجواب vrai. اذا هذا هو لا ريبونس ديالهم. هنا كومبليت لي ريبليك سويفونت. كومبليت يعني عمر، كمل لي ريبليك. شنو هما لي ريبليك؟ هما لي فراز. غتقولوا علاش ما قلناش ليهم فراز؟ علاش ما قلناهاش؟ حيت الجمله اللي كتكون ليا في ديالوج ما كتبقاش سميتها جمله، ما تبقاش سميتها فراز، كتولي سميتها ريبليك. دونك كومبليت لي ريبليك سويفونت بار لو فيرب انتروديكتور. باش نعمروهم بلي فيرب انتروديكتور. شنو هو فيرب انتروديكتور؟ درتو معاكم في داك المراجعه الشامله. فيرب انتروديكتور هو الفعل ديال المقدمه اللي كنبدا به الحوار ديالي. الا قلت قال جوج نقاط هذاك هو فيرب انتروديكتور. دونك لي فيرب انتروديكتور هو هذا اللي عندي ريبوندي، هو هذا. يعني مثلا نقول اجاب مثلا دابا نخرجوا، اجاب احمد، اذا نقولوا ريبوندي احمد. هذا الفيرب ريبوندر هو فيرب انتروديكتور. وعندنا دوموندا وعندنا ريبليكا. يعني دوموندا هو سأل. شوفوا معايا الاولى او اليفو، او اليفو. دونك هاد او اليفو هذه جمله قالها هذا لو غارد. لو غارد يعني غارديان. انا شنو غندير؟ شنو غنقول؟ هاد او اليفو غنجي حداها غنقول قال لو غارديان ولا سأل لو غارديان. دونك اوتوماتيكمون الجمله عندي فيها سؤال، اذا غندير دوموندا. سأل او اليفو، دوموندا لو غارديان، لو غارد. nous voulons aller jouer dans le parc. nous voulons بغينا نمشيو نلعبوا في لو بارك، بغينا نمشيو نلعبوا في لو بارك. دونك هنا شنو نديرو؟ قالها مون كاماراد، يعني مون كاماراد يكون جاوب. nous voulons aller jouer dans le parc، بغينا نمشيو نلعبوا في لو بارك. هذيك ريبوندي وريبليكا بجوجهم عندهم تقريبا نفس المعنى. ريبليكا يعني اجابه، ريبوندي مون كاماراد يعني نقولوا انا فين بغيتي تمشي، هو يجاوبني يقول لي نمشيو نلعبوا في لو بارك. اذا ريبوندي. هنا انتردي، شي واحد كيقول انتردي، اذا شنو نقولوا؟ ريبليكا لو غارد. يعني ريبوندي لو غارد يعني ريبليكا يعني هضر، ولا على حسب لو سونس كتكون بعد مره ناقش، يعني ناقش معك شي حاجه كنقولوا ناقش يعني هضر فيها. كومبليت لو طابلو سي دوسو ا بارتير دو لا ليست دو سيت ليست. هنا غنعمروا هذا لو طابلو هذا بلا ليست. هذا اين درس، اين درس، اين تمارين. هذا ديال لو ليكسيك، الليكسيك ديال لي كونط. مصطلحات كاع اللي كاينين في لو كونط هما هادو، غنرتبوهم كل حاجه نحطوها في الخانه ديالها. مصطلحات اللي كيمشيو ليا مع بيرسوناج امي صديق، مصطلحات اللي كنلقاهم في الكونط ولكن ديال بيرسوناج انمي العدو، هي غادا. دونك انا نشرح لكم اون برانسيس هي اميره، ان سورسيي
ساحر. une colombe حمامة. une grotte كهف. un dragon تنين. un chapeau une île جزيرة. و un tapis. اذا هادو غادي نحطو كل حاجه في الخانه المناسبه ديالها. بيرسوناج امي شنو هما من هاد لي ليست هادو اللي غنحطوها في بيرسوناج امي الصديق، يعني الصديق اللي كيعاون في لو كونت. انمي العدو. و اوبجي شنو هما الاشياء اللي كنلقاوهم في لو كونت، يعني الاوبجي نحطوها مع الاوبجي. وعندنا ليو المكان نحطوه مع المكان. دونك هنايا اون برينسيس اون كولومب هادو هما بيرسوناج و امي صديق. انمي العدو هو سورسيي ساحر و دراغون. لوبجي الاشياء عندنا شابو بي. عندنا المكان لو ليو شنو هو المكان غنحطو مثلا غروت الكهف و إيل جزيره، يعني كيعطيكم اسد بحال هكا وكيقول لك حط كل حاجه رتبهم. ديجا خدمت معكم في التمارين. كونجوغ لي فيرب اونتر بارونتيز او باسي سامبل. بالنسبه للباسي سامبل ديجا خدمتو في الكتاب وخصكم تكونوا كتعرفوا القاعده. هذيك القاعده اللي ديجا انا خدمتها. هنا دابا كنشوفوا غير نموذج ديال الامتحان بحال الاسئله اللي كيتحطوا في الامتحان وكنخدموهم، ولكن كقاعده الباسي سامبل خصك ضروري تضبط لي تيرمينيزون وتخليو لي كومونتير باش نصيفط لكم اللين ديال الدرس ديال الباسي سامبل بوحدو. هنا عندنا كون بوكل دور في لي زورس. كون بوكل دور في لي زورس ال بروندر. اذا شنو غنصرفوا باسي سامبل بروندر يولي بري، يعني خافت il prit peur. اي صوتي عندنا بروميير جروب غنقولوا صوتا نقزات. انا كنقول لكم خليو لي كومونتير اللي ما شافش الدرس اللي حطيتو ديال باسي سامبل باش يراجع القاعده. انا دابا كنعطيكم نموذج كنخرجوه، ولكن خصك ضروري ترجع للقاعده اللي درتها باش تعرف تصرف راسك. un jour un jeune homme venir et la demanda. شنو نقولوا un jour venir غنصرفوه فاش في باسي سامبل يولي هو 20 نديرو int terminaison ديال اللي كيتصرف مع venir retenir obtenir. donc 20 ins la demander عندنا premier groupe terminaison de premier groupe هي ai as a la demanda et la demanda. donc دابا نكملو exercice 4. exprime une obligation en employant les expressions suivantes. قال لك عبر على لوبليغاسيون. شنو هي لوبليغاسيون؟ هي الضروره، وهذا الدرس اللي قريتوه ديال لوبليغاسيون والانترديكسيون. شي حاجه انتردي ممنوعه وشي حاجه اوبليجي ضروريه. باش انا نستعمل شي حاجه اوبليجي كنستعمل واحد العبارات هما هادو اللي كاتبينهم لكم اونتر بارونتيز يعني اون غرام بحال مغلوق. هاد العبارات هما اللي انا كنستعملهم باش نقول ضروري. باش نقول ضروري كنقول il faut يجب il doit يجب. هما هادو. prendre la clé sans réveiller le crocodile. وعندنا il faut. قال لك نقاده شنو عندي il faut في الاول il faut prendre la clé etc. deuxième réviser toutes ces leçons et bien se préparer à l'examen. عندنا il est obligatoire de يعني يجب. هادو عبارات تتسموا عا كنختلفوا في العبارات، ولكن باش نعبر انايا على واحد الحاجه ديال الضروره كنستعمل il faut ولا كنستعمل il est obligatoire de، ولا كنستعملها الثالثه جو دوا يجب. اذا نعطيكم استاذ جمل خصك تكون حافظ على الاقل جوج il faut و جو دوا يجب. conserver les biens de mon établissement. نحافظ على لي بيان ديال المؤسسه ديالي، يعني كاع الممتلكات ديالها. شنو ندير جو دوا كونسيرفي. وهذوك النقاط زعما صافي وتكمل لا فراز كتبقى كامله عاديه. هنا دابا عندنا العكس. قال لك اونتور لي زيكسبرسيون. غدور على العبارات كي اكسبريم اون انترديكسيون اللي كتعبر ليا على لانترديكسيون يعني شي حاجه ممنوعه. غنقرا هاد الجمل عندي 4 فراز ا بي سي دي واللي فيها لانترديكسيون شي حاجه ممنوعه. باش نعرفها انا ممنوعه بالعباره. مثلا الاولى il ne faut pas pirater les comptes des autres. هنا عندنا il ne faut pas لا يجب. اذا هاد ماشي هي اللي شفناها في الاول il faut يجب. هنا عندنا العكس il ne faut pas. اذا هاد il ne faut pas هذه انترديكسيون غندوروا عليها. qui veut aller loin ménage sa monture. دونك هنايا ما عندنا لا il faut لا جمله عاديه ما فيها حتى شي عباره، ما غندوروا على حتى شي حاجه حيت ما عندناش فيها. هذه il est interdit de se bagarrer ou dire de gros mots. هنا شنو عندنا il est interdit يعني هذه ممنوع il est strictement interdit حتى هي. هذه غندور عليها سي. هنا عندنا je ne dois pas لا يجب.
me moquer de mes camarades. يعني ما خصناش نستهزئ بالكاماراد. دونك انا دورت عليهم، هادو هما العبارات 3 وعندنا بي ما فيها حتى شي حاجه. دونك كنتمنى تكونوا فهمتوا التمارين. اللي احتاج شي درس بغا يخليه ليا في كومونتير وانا نصيفط له اللين ديالو.